السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن د موږ مقام جهر کا د اکثر د دعا کوم کلمات وی هغه کې ویسي، نو موږ به هم کوشش کوو چې هغه کې ووایو ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحیم. الرحمن ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. جواب الجواب واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا